بهذه المناسبة العطرة يشرفني ويسعدني أن أقف أمامكم لألقي هذه الكلمة باسم منظمة إريتريون أستراليا للعدالة والسلام، التي كنت فيها أو كان لي فيها الشرف في البداية أن أكون واحدا من بينهم. في هذه المناسبة في ذكرى البطل الذي قاد المعركة، معركة تجربة، فأقول القائد الشهيد محمد إدريس أبو رجيلة هو من مواليد 23، توفى في فبراير 2010. يعتبر أبو رجيلة أحد القيادات الثورة الإريترية العسكرية التي شهد لها بالمواقف البطولية المشرفة، فهو كان من الرعيل الأول وقائد معركة تجرب البطولية. وقعت هذه المعركة في 15/3/1964، فما جرى في هذه المعركة كان أشبه بأسطورة لا تصدق. من هذه الندوة ودعوتهم الكريمة لنا، وأحيي الحضور أيضا. طبعا الذين قاموا بتنظيم هذه الندوة المعبرة عن معركة تجربة، والتي كانت ملحمة تاريخية بين الثورة والعدو الذي زج فيه بجيش كبير ومسلح بأسلحة حديثة، وكان هدفه إبادة الثورة في مهدها. ولكن أبطالنا الأشاوس قد أحكموا سيطرتهم على موقع المعركة، حيث لقنوا جيش العدو الإثيوبي درسا لا ينساه أبدا. ومن هنا كانت بداية المعركة مع الجيش الإثيوبي. فنحن اليوم نحتفل بهذه المناسبة وبمرور 48 سنة لهذه المعركة الخالدة. واليوم لو نظرنا إلى منظم هذه الندوة لوجدنا أكبر سنا فيهم مولود في زمن المعركة ذاته، في زمن هذه المعركة. وإن هذا يدل بأن المجتمع الإريتري بخير، وإن أبناء الثورة سوف يواصلون ندالاتهم بكل الوسائل والحفاظ على تراث الثورة والوصول بها إلى إنجاز التغيير الديمقراطي في وطننا الحبيب إريتريا. مثل هذه المناسبات ما أعتقد إنه عشان نشكر الناس اللي قاموا بها، إنه عملية ما في زول عايش منهم، رحلوا كلهم عن عالمنا. في قضايا أهم من كده خلينا نحتفل بهذه المسألة. نحن كإريتريين نمتلك أشياء مشتركة، هوية وانتماء، ونتيجة لظروفنا السياسية نص الشعب أو على الأقل ثلثه في الهجرة مغتربين. ذاكرتنا الجماعية في خطر، قاعد يصيبها نوع من الخرف، نوع من الفقد يعني الشلل، ولا بد لتقوية هذه الذاكرة وتجديدها أن نحتفل بكل ما هو عظيم وكل ما هو يدعو إلى الفخر في تاريخنا. عشان كده تجربة تمثل علامة مضيئة أي رجل يفتخر بها، فإذا هويتنا وانتمائنا للوطن تزيد، وإصرارنا على تصحيح البلد والتغيير الديمقراطي أيضا تكبر. المعركة من ناحية عسكرية لو أخذناها، يعني معركة قتل فيها كم 80 واحد من الجيش الإثيوبي، وتقريبا نصهم يعني من الجرحى، 18 شهيد من الذين قد أسماء إريتريا بمواقفهم الشجاعة وإنسانيتهم الرائعة، وضربوا لنا مثلا في البذل والعطاء والتضحية. إن معركة تجرب المجيدة وغيرها من المعارك البطولية العظيمة تحفزنا على مواصلة نضالنا في سبيل تحقيق العدالة الاجتماعية وتثبيت القيم النبيلة والفاضلة وسط شعبنا الإريتري. ومنظمة إريتريو أستراليا للعدالة والسلام تطالب بإحياء المناسبات الوطنية وسط جاليتنا الكريمة، حتى نثقف الأجيال الطالعة بالتاريخ الوطني ونعزز فيها حب الوطن والشعور بالامتنان للوطن الأمي. إن منظمتنا التي أخذت زمام مبادرة لإحياء هذه المناسبة العظيمة إنما تعترف بدور الجميع في إقامة هذا الحفل الكريم.
وهي تؤكد مجددا انفتاحها على الجميع وتمد يدها للكل. ولذلك وجهت دعوات كثيرة لأفراد الجالية ومنظماتها السياسية والاجتماعية لحضور هذا الحدث الذي ترونه أمامكم. وهي مستعدة مستقبلا لإحياء الأعياد والمناسبات الوطنية، وذلك بروح المسؤولية والعمل الجماعي مع كل الغيورين المخلصين، لتبقى تجربة رمزا للصمود وحب الأوطان المجد والخلود شهداء الأبرار. ونحيي مع هذه المناسبة الكريمة التي لها وقع خاص في وجداننا. وهذه المناسبة كما يعلم جلنا إنها المعركة الأولى التي التقى فيها جيش العدو بالمناضلين الأشاوس، وقائدهم البطل عبد الغام محمد إدريس أبو لجيلة في تجربة، وقد هزموا العدو شر هزيمة. وأنا الآن في حل من سرد وقائع تلك المعركة، معركة الكرامة والشرف، وأنتم أعلم مني بذات الحدث الجلل الذي وقع منذ 48 عاما قد خلت، وقد فارقنا قائدها الغائب الحاضر منذ عام ونيف. ولكني هنا سوف أستخلص بعض الدروس والعبر من ذاك الحدث وبصورة مقتضبة، بل في عجالة من الأمر وفق الزمن الذي حدده أصحاب الدعوة الكرام. أولا، إن الفرد منا جبل في حب نفسه، وهي أغلى شيء يملكه في دنياه، ولكن في بعض المواقف يجود بها بل يستهونها أمام بعض الأحداث، من بينها إن لم يكن في مقدمتها الدفاع عن الأرض والعرض. وقد وهبوا الجنود أرواحهم فداء لوطنهم ولم يخافوا الموت، وهم يستقبلون عدوهم مع قلة عددهم وعدتهم، فإيمانهم بعدالة قضيتهم. For reviving the great history, it's the Battle of TOGORUBA. And then let me ask a question. I will take you back in history. Why do Eritreans have to fight? Do you fight for nothing? There must be a reason, yeah? Eritreans are not aggressive or they like to fight, but there was a reason for them to fight. So I'll take a little bit back in history. The name Eritrea, or a country by the name Eritrea, existed in the past, the country of your ancestors, okay? Then Eritrea was colonized in 1880 by Italians, okay? And then the Italians colonized Eritrea until 1942. And during the Second World War, the Italians were defeated by the British. And Eritrea was under British administration for 10 years. After 10 years, Eritrea was supposed to be, the British administration, it was administered by British for 10 years. And then what happens after that? The British federated Eritrea with Ethiopia for another 10 years. And after 10 years, Eritrea was supposed to be an independent country, okay? But what happened, Eritrea is a small country, a population of 3.5 million maybe, and Ethiopia is a big country, and Ethiopia had a big military, so they said, let's take this country, and they grabbed Eritrea by force. Okay, so Eritreans at the start, they tried to gain their independence through peaceful means, as Ustad Marjabir mentioned that, but they failed. So they failed to get their rights back through peaceful means. Gave you that identity to say to yourself, I'm an Eritrean. And these people are those who fought all their lives to give us that identity and that history. I think one of the things that we could learn, those questions were great before, and Ustaz Omar before mentioned how brave those our ancestors and forefathers were, those history. One of the things that I always admire is the fact those people, when they were around your age, they were leading battles. They were giving the Ethiopian occupier headaches when they were just in their teenage years. They were 12, 13, 14, and yet they were leading revolutions and making histories. So
So guys, if we're gonna have people that inspire us and people that you look forward to be like them, these are the people. These are the people that have achieved so much before they even reached 15 years old. Right? So those of us who are double their age now, more than double their age, and we shouldn't have any excuse not to do anything to speak for justice and truth. So I'd like to pay tribute to them by just a song that I had a while ago. It's in Arabic. It's for shuhada, for martyrs, and it goes like this. أمي لا تبكي علي إني أموت شهيد. أمي لا تبكي علي إني أموت شهيد. أمي لا تبكي علي إني أموت شهيد. يا ليتني أملك عمري كنت لهديته لعمرك. يا ليتني أملك روحي كنت لسقيته لروحك. ولكني لا أملك شيئا غير حبك يا أمي. أمي لا تبكي علي إني أموت شهيد. أمي لا تبكي علي إني أموت شهيد.